صلي على النبي. انت كيف بتسمح لحالك تجوزني هجوازي وتزتني هزتي؟ اه كل هالقد مستقلي. ده يا بنتي ده صدقيني انا تفاجأت، بس الغلطة اللي ما رح اسامح حالي فيها اني ما سألت عنه منيح. سامحيني يا بنتي سامحيني. لا تشغل بالك عما يا ابو قاسم، حظي وبعرفه، وانا اساسا بعرف انه ما رح تكمل معاي وانتو خلصي. انت وحده حنواني، انت انانيه ما بتفكني غير بنفسك، بحياتك ما فكرتي بالاخرين وبشعونهم. حاج حاج انا تعباني، حبي اقعد مع حالي، انا عندي حاله اكتئاب اكتئاب. بعدني حم عليك ان شاء الله، معنفه هذا المرض ما نقى فيه ابن بمنا. معنش يا نوحي، معنش يا انبي، يبعدني حم عن حظ النينه. من وين جايبتي؟ من البالي، من عند عمي ابو قاسم.